هاي، ازيكم يا بنات؟ وحشتوني. رجعت لكم تاني، والنهارده في الفيديو دوت انا جايبه لكم بدايل رخيصه عن البراندات العاليه لمنتجات العنايه. دي فكره جديده انا قلت اعملها لكم علشان كل البنات تستفيد، لان في بنات كتير بيكون مصروفها قليل فما تقدرش ان هي تجيب براندات عاليه، وفي نفس الوقت مش هنحرمها من انها تهتم بنفسها، لان طبعا دي صفه ربنا حطها في كل بنوته ان هي تهتم بنفسها. فانا هجيب لكم الحاجات اللي هي تبقى في متناول ايد كل بنوته وسعرها قليل، وفي نفس الوقت هيبقى تاثيرها يعني قريب جدا من تاثير البراندات العاليه، وفي نفس الوقت ما نضرش ببشرتنا، لان طبعا في حاجات كتير مش معنى ان هي رخيصه ان احنا نجيبها على طول، لان في حاجات كتير ممكن تضر في بشرتنا. فانا جايبه لكم الحاجات المضمونه اللي انا جربتها وفرقت معايا، وهتفيد جدا البنات اللي مصروفها بيكون قليل. تعالوا معايا عشان نشوف ايه الحاجات اللي احنا هنستفيد منها النهارده. اول حاجه بالنسبه للكريم المرطب، بما اننا طبعا داخلين على فصل الشتاء، الكريم دوت يا جماعه حلو جدا، ويعتبر بديل عن الكريم فيتامين اي من بادي شوب. طبعا دوت كريم جونسون، ده السوفت كريم، حلو جدا على فكره وما يفرقش اي حاجه يعني. ولو انت عايزاه يبقى بالظبط نفس التاثير بتاع الكريم فيتامين اي، هتجيبي الكريم دوت وهتجيبي كبسولات فيتامين اي من الصيدليه وهتكسريها جوه الكريم وهتقلبيهم على بعض فيديكي مفعول مضاعف وحلو جدا للبشره. بيرطب البشره كويس جدا، بالذات ان احنا داخلين على فصل الشتاء. انا بستخدمه كبرايمر كمان، ممكن تحطيه قبل ما تحطي الفاونديشن لو انتي بشرتك جافه. ممكن تستخدميه برضو على ايديكي، ممكن تستخدميه على جسمك، هتقدري تستخدميه كذا استخدام، وفي نفس الوقت سعره مش غالي. انا مش فاكره الاسعار بالظبط بس انا هقول لكم تقريبا ده يعني كان تقريبا ب 22 جنيه، وحجمه كويس وهيقعد معاكي فتره طويله، وهيبقى بديل هتفيدي بشرتك بيه، وفي نفس الوقت مش هتدفعي فلوس كتير فيه. فانصحكم اي بنوته ان هي تجيبه واحنا داخلين على الشتاء، ان هي تجيب ككريم مرطب، ده احسن حاجه موجوده بالنسبه لسعرها. تاني حاجة هي دي. طبعا انا كلمتكم كتير في الفيديوهات اللي فاتت عن البادي باتر اللي هي من بادي شوب، وكان في بنات كتير قالوا لي ان هي سعرها غالي جدا وان مش معظمهم يقدروا يجيبوها يعني. فانا جبت لكم ده البديل. ده الكوكو باتر اللي من شركة ايفون. على فكرة حلوة جدا وريحتها جميلة، وبرضو تأثيرها نفس تأثير الزبدة بتاع البادي شوب. طبعا انا مش هضحك عليكم واقول لكم بالظبط، بس يعني هنقول 70% يعني. تأثيرها جميل وبترطب الجسم كويس جدا. طبعا دي ما بتتحطش على الوش، بتتحط على الجسم. حلوة قوي ودي برضو سعرها مناسب، انا كنت جايباها ب45 جنيه، 75 ملي. برضو حلوة جدا البنات اللي بتحب زبدة الجسم، هتقدري تجيبيها برضو في الشتاء وهتستخدميها استخدامات كتير جدا لجسمك، وفي نفس الوقت سعرها هيكون كويس وبديل حلو قوي. نيجي للحاجة اللي بعد كده، لو انتي ما بتحبيش الزبدة، ده ايه دوت؟ ده زيت جونسون اللي باللافندر. طبعا انا اتكلمت عنه كتير جدا، وانا قلت ان هو هيبقى حلو جدا كبديل رخيص، تقدري تستغني عن حاجات كتير تستخدميه. انتي لو جبتي زيت جونسون في سعره رخيص جدا طبعا، ومتوفر في اي سوبر ماركت او في اي صيدليه، هتقدري تستخدميه كمزيل للميك اب، وهتقدري تستخدميه ان انتي تعملي بيه ترطيب لجسمك بعد الشاور. فانت كده يبقى انت ممكن تستغني عن انك تجيبي مثلا مزيل الميك اب، او انك تجيبي زبده جسم او كريم مرطب لجسمك. لو انت جبتي الزيت دوت هتستخدميه لاستخدامين، وحلو جدا وبيرطب كويس جدا، وكمان امن جدا ان انت استخدمتيه على وشك، بالذات لو انت كمان بشرتك جافه هيبقى حلو جدا بالنسبه لك بالنسبه في فصل الشتاء. وكمان ريحته حلوه يعني مقبوله. ولو انت ما لقيتي ان انت مش قادره تستحملي ريحته او ما عجبتكيش، ممكن تجيبي اي زيت عطري اللي انت بتحبيه وتحطيه عليه، فبالتالي كده هتبقي وفرتي كتير جدا واستفدتي من الفلوس اللي انت ممكن تجيبي بيها حاجه تانية بالنسبه لمنتجات العنايه. اوكي. نيجي للحاجه اللي بعد كده اللي هو غسول الوش. طبعا انا كنت كلمتكم في الفيديو اللي فات عن ان احسن غسول للبشره الدهنيه هو الغسول اللي بالشاي الاخضر اللي من بادي شوب، والغسول دوت هو ده اللي يعتبر البديل الرخيص بالنسبه للغسول اللي كلمتكم عنه. حلو جدا يا جماعه وما يفرقش حاجه. دوت من كلينا كلين من جونسون برضو اهو. ده غسول يومي بيتحكم باللمعان، مكتوب عليه خالي من الزيوت، فده معناه ان هو للبشره الدهنيه. في واحد زيه بالظبط بس بيبقى فيه زيوت، ده اللي هو البشره العاديه او البشره الجافه.
فخدوا بالكم عشان ما تستخدموش غسول ممكن يضر بشرتكم، لان انت لو جبتي الغسول دوت وانت كانت بشرتك جافه هينشف لك بشرتك جدا. لكن لو بشرتك دهنيه او بشرتك مختلطه هيبقى حلو جدا وسعر مناسب. كل زي ما انتم شايفين كل دوت ده 200 مللي كان ب25 جنيه. هيقعد معاكي فتره طويله، بينضف كويس جدا وبيعمل انتعاش وهينضف بشرتك كويس قوي، وكمان هيديكي احساس ان انت كانك حاطه تونر لان هو بيشد البشره، فهيبقى حلو جدا لو انت استخدمتيه كل يوم. وبديل طبعا رخيص بالنسبه للبراندات العاليه، وفعلا امن جدا بالنسبه للبشره، وانا جربته وجربيه وهتدعي. نيجي للحاجه اللي بعد كده، هي ديت. طبعا دي ليها استخدامات كتير وانا كلمتكم عنها قبل كده. لو طبعا البنات اللي بشرتهم دهنيه وبشرتهم مختلطه قلنا ان احنا لازم كل يوم، والناس اللي عندهم مسامات واسعه ان هما يستخدموا تونر. لو احنا عايزين نستغنى عن التونر خالص ونجيب حاجه تانية ممكن تفيدنا بكذا طريقه، انصحك ان انت تجيبي يكون عندك ميه الورد. ميه الورد دي انا كنت جايباها من ايفون، كان في عرض ب15 جنيه، وزي ما انتم شايفين حلوه جدا. دي 150 مللي فهتقعد معاكي فتره طويله على فكره جدا. هتحطيها في التلاجة وكل يوم الصبح اول ما تصحي من النوم بعد ما تغسلي وشك هتجيبي قطنه المضغوطه وهتطبطبي على وشك، تمسحي على وشك، هتقفلك المسام وهتدي انتعاش للبشره وهتفرق معاكي. وفي نفس الوقت بديل رخيص لاي تونر تاني ممكن تجيبيه، هيكون على الاقل ضعف السعر. واحنا كده استخدمنا حاجه سعرها كويس كبديل عن التونر. نيجي بعد كده، لو انتي ما بتحبيش انك تستخدمي زيت على وشك عشان تشيلي الميك اب، وانتي متعوده ان انتي تستخدمي مزيل ميك اب، فانا جبتلك دوت برضو كبديل رخيص. دوت اسمه اكسترا لاستنج، ده من ايفون. اوكي، زي ما انتم شايفين العلبه شكلها كده. ده انا كنت جايباه ب25 جنيه. هو حجمه صغير شويه بس برضو هيقعد معاكي فتره بالنسبه لمزيلات الميك اب، لان زي ما انتم عارفين معظم مزيلات الميك اب الموجوده سعرها غالي شويه. فده هيكون بديل رخيص بالنسبه لمزيل الميك اب، وهيقعد معاكي برضو فتره طويله. وعلى فكره انا جربته حلو جدا وما يفرقش اي حاجه عن بايدر معاه، مش هيفرق خالص. نيجي للحاجه اللي بعد كده، السكراب بتاع الوش. طبعا السكرابات، في سكرابات كتير جدا موجوده وفي براندات كتير واسعار عاليه قوي. انا حبيت اجيب لكم هنا سكراب بيكون حلو، بينظف كويس البشره، وكمان ما بيسيبش اي جفاف، وفي نفس الوقت يكون سعره حنين بالنسبه للبنوتات اللي مصروفها قليل. فهو ده هيمالايا دوت اللي بالمشمش. على فكره حلو جدا وما يفرقش عن ستيفز لو انتوا تعرفوه. لطيف، في حبيبات كده بيتقشر البشره كويس جدا، وبتخلي البشره كمان ناعمه بعد ما تستخدميه، مش هينشف لك بشرتك. وانا شايفه ان هو بديل حلو جدا بالنسبه للسكرابات، لان الحاجات غليت جدا، فده يعتبر بديل كويس جدا. ده انا كنت جايبه 15 او 17، يعني حاجه في الرينج ده، ما عداش 20 جنيه، وبرده بيقعد فتره طويله جدا يعني. اوكي، نيجي للحاجه اللي بعد كده. هو ده بالنسبه للشعر. طبعا في سيرمز كتير جدا موجوده في كل مكان، بس انا قلت برضو اجيب لكم تجربتي بالنسبه لاي بنوته مصروفها قليل. هاتي دوت وهتدعي لي. دوت السيرم اللي من ايفون من ادفانس تكنيك. اولا هقول لكم سعره. دوت كان انا كنت جايباه ب35 جنيه. تاني حاجه حلو جدا بالنسبه للشعر، انا عملت ريفيو عنه، ارجعوا عندي عشان تشوفوا الريفيو. تالت حاجه هيغنيكي ان انتي بقى لا تجيبي كريم ولا تجيبي زيت ولا تعملي اي حاجه لشعرك. هتحطيه بعد ما تاخدي الشاور، هتحطيه بعد ما لو بتعملي شعرك سشوار او بيبيليس، لو حطيتيه بعد ما تعملي شعرك هيفرق معاكي، بيدي لمعان حلو جدا وبيغذي الشعر وبيمنع التقصف، وهيدي يعني هتحسي فعلا بفرق جامد لما تستخدمي السيرم دوت، وهتدعيني بجد. ويعتبر كمان حجمه كويس وهيقعد معاكي كمان فتره كويسه. نيجي للحاجه اللي بعد كده بالنسبه للهاند كريم. في بنات كتير بتحب ان هي دايما تحط في شنطتها هاند كريم عشان في الشتاء يعني وكده، فانا جبت لكم برضو بديل رخيص عن كريم الايد اللي من بادي شوب. ده من اوريفليم. ده كريم من نيتشر سيكريتس، ده بالمنت والراسبري بالنعناع يعني. حلو جدا، ريحته جميله وبيرطب، وانا كنت جايبه 25 جنيه. فطبعا سعره حلو بالنسبه للحجم برضو. دوت 75 مللي، هيقعد معاكي فتره طويله وما يفرقش يعني كتير عن اي كريم للايد تاني.
فده يعتبر سعره حلو بالنسبه للبنات. نيجي للحاجه اللي بعد كده اللي هو دوت. طبعا الشاور جل طبعا ده شيء مهم. مفيش بنوته دلوقتي بتقدر تستغنى عن الشاور جل، وطبعا في انواع كتير وبراندات كتير، بس انا حبيت اجيب لكم برضو حاجه ممكن تستخدموها كبديل عن حاجات تانية كتير. الشاور جيلز عموما اللي من دوف حلوه جدا، لان هي يعني بتعمل رغوه حلوه وريحتها ريحه نظافه وريحتها حلوه قوي، وفي نفس الوقت بتدي ترطيب. هو طبعا الترطيب مش بيفضل على طول، بس بيديكي احساس حلو. لو انت ما عندكيش كريم مرطب هتحسي فعلا ان انت بشره جسمك ناعمه، وممكن تستغني عن الكريم المرطب لو انت الميزانيه عندك ما تسمحش ان انت تجيبي كريم مرطب. دوت من دوب. زي ما انتم شايفين حجمه كبير جدا. هقول لكم حجمه ده كان 500 مللي، كان ب25 جنيه. في منه طبعا روايح كتير قوي. ده بجوز الهند، انا صراحه عجباني ريحته قوي وبينضف ريحه نظافه فعلا، ويعتبر سعره كويس جدا بالنسبه لحجمه. هيقعد ممكن عندك كتير، ممكن يقعد معاكي سنه يعني، وفي نفس الوقت سعره هيعتبر مناسب جدا بالنسبه لبنات كتير. نيجي للحاجه اللي بعد كده. هو دوت. برضو في بنات كتير بتحب ان هي تعمل سكراب لجسمها. فانا جايبه لكم معايا يعني ارخص حاجه موجوده ممكن نقدر نعمل بيها سكراب للجسم، لو انتي ما بتحبيش ان انتي تعملي حاجات طبيعيه يعني. دوت ملح الحليب. ده بيبقى موجود في السوبر ماركت وموجود في صيدليات. ده اللي هو من يوكو، طبعا مشهور جدا وهتلاقيه بروايح كتير. سعره كويس جدا على فكره. يعني دوت معداش ب10 جنيه يعني، وفعلا بيقشر الجسم كويس وبيدي ترطيب برضو. فدوت انت لو استخدمتيه هتبقى كده استغنيتي ان انت هتجيبي اي كريم مرطب لجسمك، لان هو هيقشر جسمك وهينضف الجسم كويس جدا، وفي نفس الوقت ده هيدي ترطيب تحفه، ومش هيحتاج ان انت تحطي اي كريم بعد الشاور. نيجي للحاجه اللي بعد كده. هو دوت. طبعا مفيش اي بنوته تقدر تستغنى ان يكون عندها بودره تلج موجوده عندها. انا جبت لكم نوعين مختلفين بروايح مختلفة، وفي نفس الوقت سعرهم كويس. اول حاجة هي انشانتر. بجد يا جماعة حلوة جدا. انا مكنتش متوقعة ان هي هتكون بالحلاوة دي. انا قلت يعني بدل مش مستوردة بقى وكده مش هتبقى حلوة، بس صراحة حلوة جدا. زي ما انتم شايفين اول حاجة حجمها كبير ازاي. على فكرة كل دي معدتش ال25 جنيه. انا هجيب لكم حجمها بالظبط. دي 250 مللي وما عدتش ال25 جنيه. ريحتها حلوه جدا، والميزه كمان ان فيها عن مثلا بودرة جونسون ان هي معطره، يعني ريحتها حلوه، ولما بتحطيها لا فعلا بتفرق معاكي وهتلاقيها ثابته لفتره طويله، وبتدي احساس بالنظافه حلوه جدا. فدي ممكن طبعا تغنيكي لو انت ما بتحبيش الكريمات او الزيوت، هتغنيكي لو انت جبتيها ان انت تحطيها بعد الشاور، هتغنيكي عن اي برضو كريمات يعني. وفي نفس الوقت سعرها حلو جدا وجربوها. وكمان انشانتر في منها بودي لوشن وفي منها ديدرنت. على فكرة كلهم اسعارهم حلوة جدا، ويعني يعتبر اسعار اقل كتير من نيفيا ودوف وكل البراندات اللي موجودة. اقلهم سعر وفي نفس الوقت روايحهم حلوة جدا ومختلفة وهتعجبكم. روحوا شموها في السوبر ماركت، هتلاقوها على فكرة في كل مكان وهتعجبكم جدا. تاني بودرة تلك انا جبتها هي دي. انا كنت جايباها من مارك سبنسر. طبعا انتوا هتستغربوا. اوكي بقى دي حجمها كان كام؟ دي ب200 جرام. كنت جايباها ب30 جنيه. دي برضو دي باللافندر. دي ريحتها مختلفة شوية. بتدي ترطيب احسن، بس متفرقش كتير عن انشانتر برضو. فانا قلت اقول لكم عليها بحيث ان انتوا لو لقيتوها تجربوها. في العروض بتبقى حلوه جدا، بيبقى نازل حاجات حلوه قوي في مارك سبنسر بالنسبه لبودره التلك والبادي لوشن والشاور جل. فلما يبقى في اي عروض روحوا واستغلوا الفرص دي، لان هي بتبقى اسعارها حلوه جدا. نيجي للحاجه اللي بعد كده. في بنات كتير بالذات اللي بشرتهم دهنيه وعندهم مسام واسعه وعندهم حبوب كتير في بشرتهم، ما بيقدروش يستغنوا عن التونر. طبعا في ناس كتير هتقولك روحي لازم تجيبي زيت الشاي اللي من بادي شوب، يا اما تجيبي حاجات طبيه ممكن يكون سعرها غالي جدا. انا انصحك ان انت تجيبي دوت، كفايه جدا. دوت التونر اللي من اوري فليم، تمام، اللي بالتي 3.
لو استخدمتيه كل يوم الصبح وبالليل تحت عينيكي وعند المناطق اللي هي موجود فيها مسام واسعة هيفرق معاكي جدا، وهيبقى بديل عن اي كريمات واي زيوت ممكن او اي سيرمز ممكن تحطيها على بشرتك. وسعره انا كنت جايباه بكام؟ ب30 جنيه، وده كان اهو 150 مللي ب 30 جنيه. هيقعد معاكي فتره طويله جدا وهيبقى مهم قوي وهيوفر معاكي كتير. نيجي للحاجه اللي بعد كده هو السان بلوك. انا قلت اقول لكم عليه برضو، ده في الصيف طبعا. دوت سان بلوك من ايفون. طبعا السان بلوكس اسعارها عاليه جدا، في شركات كتير وبتتنافس وكلهم طبعا زي الفل وحلوين جدا. بس انا برضو قلت اجيب لكم البديل الرخيص. دوت من ايفون. اوكي، ده الاس بي اف اهو 50، حلو جدا وانا جربته بصراحه، يعني مفعوله حلو جدا، وكان ب45 جنيه، فيعتبر ولا حاجه بالنسبه لاسعار السان بلوكس الموجوده في السوق يعني. نيجي للحاجه اللي بعد كده بالنسبه للمضمضه بتاعه الفم. انا بالنسبه لي ده شيء مهم جدا. هو ممكن تكون رفاهيه لناس تانية، بس في ناس بالنسبه للاهتمام بمنطقه الفم دي بالنسبه لها مهمه جدا. طبعا الناس المهتمين بالموضوع دوت هيبقوا عارفين لايزيترين. طبعا هو غالي شويه، وده يعتبر البديل الرخيص بالنسبه لي. ده الترايكير اللي كان من نونا، ده بالكريز. على فكره طعمه حلو جدا وما يفرقش اي حاجه عن لايزيترين يعني. وكان سعره انا مش فاكره بالظبط، بس برضو ما عداش 20 جنيه، يعني كان في فرق اكتر من 15 جنيه بينه وبين لايزيترين. وزي ما انتم شايفين حجمه كبير، هيقعد معاكي برضو فتره كبيره ونفس التاثير، مفيش اي اختلاف خالص. نيجي لاخر حاجه بالنسبه للديودرنت. ازاي توفري لو انت عايزه تجيبي ديودرنت؟ طبعا في ناس كتير بتجيب ديودرنت وتجيب بادي سبراي، فانا قلت اجيب لك حاجه تقدري تستخدميها الاتنين مع بعض، وفي نفس الوقت يكون سعرها رخيص، وفي نفس الوقت مش مضره، وفي نفس الوقت هتغنيكي ان انت تجيبي حاجه تانية. فكل الديودرنتس اللي هي من شي هو يعتبر كديودرنت وفي نفس الوقت بادي سبراي، فهيعتبر حل حلو جدا ان انت في حاجه هتوفريها. فطبعا ده حاجه كويسه جدا، وسعرها في نفس الوقت انا كنت جايبه ده ب 23 جنيه، فبرضو يعتبر سعر حلو بالنسبه ان انت هتستغني عن حاجه تانية. انت كده وفرتي ان انت تجيبي حاجه تانية. كده الفيديو خلاص. يا رب يكون الفيديو عجبكم. لو عجبكم الفيديو اعملوا لي لايك وسبسكرايب، ولو انتوا عايزين اعمل لكم اي فيديوهات، لو ليكم اي اسئله اسالوني وهجاوب عليكم على طول. يا رب يكون الفيديو عجبكم، واستنوني الفيديو اللي جاي. باي باي.